راه وقت البرد نولو كامل نحوسو على حاجة سخونة والشربات سخونين. هنايا شربتنا ساهله ماهله وبنينه. عندي هنا نجيب القدرة ولا la cocotte، نحط فيها morceau تاع دجاج ولا عظم تاع دجاج، المهم البنه. نجيب شوفلور، هنايا درت انا نص راس تاع شوفلور، وعندي نقطعو قطع عشوائية. عندي حبه بطاطا كما تشوفوا فيها شوية كبيرة متوسطه هكاك، نقطعها ثاني قطع عشوائية. عندي زوج حبات جزر زروديه، وعندي حبه بصل كبيرة. الخضرة ماشي شرط هذه اللي يعني حنديرها، نتوما قادرين تزيدوا عليها حاجة اللي تحبوها. المهم انا درت غير هادو، الوصفة الاصلية كيما هكا. هنا عندي فلفل كحل، عندي قزبر مرحي، عندي ملح وكركم باش تعطيها لون ثاني شباب وبنه شابه، والكركم على بالكم بلي حاجة صحية. عندي هنا ملعقة تاع مارغرين نديرها وشوية زيت، نديرهم فوق النار يتقلاو مليح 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 كيما كنتم تشوفوا، حتى تدخلها تقريبا طياب هذيك البطاطا هي والشوفلور باش نمرقها. خلوها على نار هادية، اللي surtout الا كانت القدرة تاعك ما تحرقش كامل، ما خليها تتقلى في عقلها. هنايا نجي نمرقها، حتى تشوفوا الماء، تقريبا قد قد مع الخضرة تاعك، خليها طيب. وهنا بعد ما طابت لي، نجيب نص كاس حليب، نص كاس حليب او كاس حليب انتي والكميه اللي حابتها، مهم ما تفوتيش الكاس. هنا نحي هاد العظم تاعي ونجيب bras mixeur ونرحي الخضرة تاعي. هنا قبل ما نرحوها تحبي تنقصي المرقه قبل ما ترحيها باش ما تجيكش خفيفة ولا surtout المبتدئات. هنا درت لها شوية la crème fraîche، اللي تحب دير الجبن دير الجبن. وراهي الشوربة تاعنا واجدة، نحطها كيما راكم تشوفوا. انا نحبها شوية ثقيلة، ما هي خفيفة ما هي ثقيلة. ونجو نديكوريوها ب la crème fraîche، قطرات كيما هكا، ومن بعد نمشو عليهم بال cure-dent ولا موس ولا اي حاجة، المهم، دير لكم شكل شباب. هذه هي الشوربة تاعنا تاع اليوم، صدقوني بنينه بزاف، بصح شي كي ديروا لها الدجاج تجيكم بنينه، mais بلا دجاج انا ما عجبتنيش، سيتها من قبل بلا دجاج ما عجبتنيش، mais كي درت لها العظم تاع الدجاج شوية دجاج عجبتني بزاف بزاف بزاف، وعجبت العائلة كامل والولاد الصغار. صدقوني اللي ياكلها يعاود يطلبها، باذن الله كامل راح تعجبهم وتعاوديها وتفرحيهم. نتلاقى في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.